شو واش الوالدين. ما تقول لي والو، جربيني، جيب السلوم ويلا. شنو طاحت لك شي كره في شي دار؟ انت ما طايح لي تا كورة يا صاحبي، انا مدبرك على بريكوله وفي الفلوس. ديال شي بريكو؟ غنمشي نصبر واحد خونا دارو. واش عرفتي صباغ تصباغ بقى عندها؟ سير سير. واش زمر تيجي هنا الصباغه؟ اش كتقول لي؟ واش كتقول لك انت؟ كتقول لك اسيدي عندك دلو صباغه، كتزيدها الماء وكتشيتها مع الحيط وكتصبغ. واعرة صباغه، ما تغلبنا، طري فيها الفلوس. تتفلي راه غنتفلي لك ديجين الدور ديال وجهك. ويني تما راه غيضيع لك الفريكو، واش غتبعني دروك؟ ولا انا هادشي هذيك راه ما خدامش ليا، ولا مقلبنا شي قتله ديال الراس. انت ديك النهار كتقول لي شباغ وكنعرف هاد الشيء وخدام مع شباغ. انا كنت كنتسخر للسباغه، انا عارف السلعة اللي كيخدموا بها وعارف ال pièces ديالهم فقط. وتشنط ليا انت من مشى عاد خاينه تسمى ليا على الصباغه باش ندعقو. صافي. الحكام وداك الشيء عليا انا. مشى لي عليك تي. على صباغ. صافي. ندعقو. صافي. مزيان؟ صافي مزيان. طلع جيب سلم. عندك تبعنا كيقولوا لي. ما تابعكش بوك، انا ما عنديش معاه عشي. غتدخل راه غير. ما وديش تجيب سلم، سير. انت سير. يجيب خلينا نمشيو صاحبي بيني.